السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين راتوني، je suis un développeur informatique. مرحبا بكم في هذا أول فيديو من هذه الدورة ديال l'algorithme. إن شاء الله في هذه الدورة هذه أو هذا ال cours غادي نحاول نحط كاع دوك الخبرات وداكشي اللي تعلمته في مجال ديال l'algorithme، ونحط les astuces ونديطاييه مزيان ان شاء الله بحول الله. وهاد ان شاء الله هاد ال tutoriel غيكون عبارة عن مجموعة ديال les فيديوهات اللي غنديطايي فيهم مزيان l'algorithme ان شاء الله خطوة خطوة. هادي من جهة. من جهة ثانية اللي بغيت نقول ان هاد الدورة هادي غادي تكون كتخص المبتدئين في مجال البرمجة، اللي بغاو يبداو مجال البرمجة ما عارفينش منين يبداو، كنصحهم هاد الدورة هادي. وكذلك كتخص طلاب الجامعات الشعبة ديال l'informatique اولا الدراري ديال EVDT centre، حيت كاين في ال centre كاين مجموعة ديال الشعب بحال ال développement informatique، بحال ال réseau، بحال ال multimédia، كيحتاجو هاد ال notion ديال l'algorithme. وهاد ال notion ديال l'algorithme اللي غادي يحتاجو زعما طول حياته، يعني ما غاديش يقطعها. هذه من جهة ثانية. ان شاء الله كنطلب من ربي يوفقني في هذا ال tutoriel هذا باش نكملها ان شاء الله. هذه من جهة أخرى. المهم باش ما نطولش الفيديو، حيت عارف الا طولت الفيديو كيجي واحد الملل. المهم ما قلت هذا الفيديو كان مقدمة ولا توضيح باش غادي لهاد ال cours هذا. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نحاول ندير واحد introduction ديال شنو هو l'algorithme وعلاش l'algorithme، نفسر ديالو ونعطي des exemples، و كيف ما قلت لكم علاش خاصنا نقراو l'algorithme. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.